به القديم والفرقان الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. صدق الله العظيم. وعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وأيضا قال صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. وفي الحديث الآخر: ما أنا عليه وأصحابي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام.